السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايب لكم فكرة جديدة، فيديو جديد شرح فك موتور كينج تي في اس ومكوناته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم اشرف محمود من قناة فكرة تعلمني. قبل ما نبدأ نصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله. نبدأ هنشرح طريقة فك موتور كينج تي في اس بطريقة سهلة، مكوناته وطريقة فكها بكل سهولة. زراجينك معاك، الأداء ممتع، أدائك سهل، الشغل ممتع. أول حاجة فكناها حامل المارش بالثلاث مسامير بتاعته، وفك حامل كابل الدبرياج، وبنفك وش الزيت اهو زي ما حضرتك شايف اهو. وش الزيت ده فيه مسمارين طوال اللي هم اللي تحت خالص دول، هنفكهم نطلعهم، وبقية المسامير كلها طول واحد زي ما حضرتك شايف اهو. هما دول المسمارين الطوال. نفك بقية المسامير، هندي دقة صغيرة بالشاكوش كده على وش الزيت عشان نخرجه، حاجة بسيطة يخرج معانا سهل وما فيهش مشكلة. دي المسامير اهي زي ما قلت لحضرتك، مسمارين طوال وبقية المسامير كلها طول واحد. كده فكنا وش الزيت اهو. بنبص على مكان الجوان نفسه، ونبص على كل حاجة فيه. وهنا ده من ناحية الجوان الزيت طلعناه اهو. بص دي على عصفورة الدبرياج بالفولة بتاعتها اللي تحت خالص دي. هنفك الفولتين الصاج زي ما حضرتك شايف كده. فكنا الفولتين الصاج. هنا بننضف مكان الجوان نفسه، قطر صغير كده بننضف المكان عشان وش الزيت لما بنيجي نركبه تاني مبيبقاش فيه مشكلة. هنطلع الجلدة البلاستيك بتاعة اللي راكبة في وش الزيت دي، اللي هي البيضة دي. هنا هنفك طقم الفبر بتاع الموتور بتاع المكنة. طقم الفبر ده عليه عامل رئيسي في التبريد بتاع الموتور، لأن التبريد ده زي ما حضراتكم عارفين التبريد ده تبريد هوا. هنا بنفك شداد الكتينة الألمونيا، فكيناه اهو بالسوستة بتاعته. السوستة دي بتبقى طويلة شوية، والشداد ده عامل زي شداد الكتينة بتاع المكن 2007، وده الاستك بتاعه اهو الجوان. هنفك المسمارين بتوعه، هنطلعه. هو الشداد ده بيعمل بطريقة ديناميكية. الجوان بتاعه اهو طلعناه كده اهو زي ما حضرتك شايف. بندوس على الزرار ده بيطلع او يخرج او ينزل. بس على فكرة الشداد ده في اغلب الاحيان ما بيكونش عملي، بنضطر نركب الشداد بتاع 2013 بتاع البجاج العادي زي ما حضرتك شايف كده. السوستة لما بنيجي نركبها في الاخر بتروح طاردة الشداد بتاع الكتينة. هنقفله تاني اهو. هنا هنفك الجوايد بتاع السلندر. الجوايد دي 13، دي الصامولة بتاعة الجويد من تحت. نفك هنا برضو الاربع جوايد بتوع الوش بتوع الكامة اللي بيركب فيهم بنوز الشواكيش. دول الاربع مسامير اهما. خلي بالك تحط كل حاجة لوحديها عشان تعرف تركبها تاني. الموضوع سهل. نفكنا الاربع مسامير، هنفك برضو الاربع مسامير التانيين عشان نطلع الوش اللي هو بتاع بنوز التكهات اللي هي اللي راكب فيها الشواكيش. بدقة بسيطة خالص بنروح مطلعين اهي الوش اهو، ده اللي راكب فيه الشواكيش والبنوز بتاعته. هنا برضو بننضف مكان الجوان، بنحط له زي سيليكون عشان لما تيجي تقفله تاني ميبقاش فيه مشكلة. دي الساقة دي بتاع عمود الكامة، بتاع الترس بتاع عمود الكامة. هنا عمود الكامة اهو الكتينة. ونطلع الفولتين
الصاج بتوعه. هنا بنفك البنز، وهنا هنطلع عمود الكامة. عمود الكامة ده بيبقى راكب ترس الكتينة عليه بالصاجة وفكناها زي ما حضرتك شايف. احنا كده حطينا الزرجينة تحت في الفلان، وهنا بنفك المسمارين والتيلة بتاعته اهي بتاع الترس بتاع عمود الكامة عشان نطلع الكتينة. واحدة واحدة كده بنطلع عمود الكامة من مكانه اهو كده. طلع اهو، بيبقى راكب على زومبا بيركب فيها ترس الكتينة الكبير زي ما حضرتك شايف اهي. هنا بنطلع الوردة بتاع عمود الكامة، وهنا هنطلع الترس بتاع الكتينة زي ما حضرتك شايف. هنحط له السلك عشان خاطر ما يسقطش مننا تحت حتة سلك او افيز او اي حاجة. وده كده زي ما حضرتك شايف كده من ناحية التقسيمة. نوريك هنا من ناحية التقسيمة بتبقى عاملة ازاي. هنا هنفك المسمارين بتوع الشميز او بتوع السلندر، هما بيبقوا تحت شوية. هنا بنكمل فك فبر الموتور. المسمارين بتوعه اهو، ده الحامل بتاعها. المسمار التاني اهو، والمسمار التالت اهو. كده هنطلع الفبراية، فبرة الموتور الكبيرة دي بيبقى راكب عليها تحتيها المروحة وش السلندر. شايف شكلها عامل ازاي. هنا هنفك الاربع جوايط بتوع المسامير بتوع الشميز والبيستم والخزنة بتاعة الصباب زي ما حضرتك شايف. نجيب اللقمة 13 وبنفكها. الصواميل دي بيبقى تحتيها ورد نحاس عشان بتتحمل الضغط. الورد اهي 4 ورد. وهنطلع الوش بتاع الصباب كده. طلعنا الورد اهي. هنفك الوصلة بتاعة الكربيراتير. الوصلة بتاع الكربيراتير دي عاملة زي بتاع الموتوسيكلات الصيني بمفتاح الألانكيه. والجوان بتاعها، الجوان ده عامل زي الفبر كرتون هو. وادي الوش بتاع الصباب. واحدة واحدة كده بنطلعه اهو زي ما حضرتك شايف. نطلع الجوان بتاع نص طقم الجوان بتاع الصباب ما بين الشميز السلندر والوش بتاع الصبابات. وهنا دي الكتينة. الكتينة دي المكنة دي بتشتغل على كتينتين. الكتينة دي اللي هي بتاع ترس التقسيمة، والكتينة التانية دي بتاع طرمبة الزيت. هو كده بيفك الترس بتاع طرمبة الزيت، والكتينة بتاعتها التانية اهي تحت كده. فكنا الترس اهو بتاع طرمبة الزيت ده. الترس ده حديد. وادي الترس الكتينة التانية دي اللي بتركب برضو مع الديسك بتاع الدبرياش بيبقى عليه علامة اهي. وهنا هنفك طرمبة الزيت. طرمبة الزيت دي عاملة زي الموتوسيكل البوكسر او الموتوسيكلات الهندي، سواء 135 او البوكسر او البلسر زي ما حضرتك شايف. دي بتبقى على نجمة. طرمبة الزيت دي بتبقى على نجمة اهي زي ما حضرتك شايف. تتغير سهل جدا ومفيهاش مشكلة. 3 مسامير. وهنا بيوريك ازاي بتبقى طريقة تركيبها. هنا هنفك الديسك بتاع الدبرياش. دي الزرجينة بتاعت الديسك، نحطها ما بين التروس. نجيب الزرجينة التانية دي برضو عاملة زي الزرجينة بتاعت البوكسر بتاع الديسك بتاع البوكسر. الصامولة دي عاملة
الصامولة بأربع شفف اهي. فكينا الصامولة، الزرجينة بتخش عليها بتركب عكس، هي بتربط عكس، وبعد كده بتفك الصامولة دي بتفك عكس. بيوريك طريقة تركيبها تاني اهو. دي الزرجينة اللي بتربط على الترس وبتفك الصامولة بتاعته اللي هي اللي فوق التانية بتاعة الحدافة عشان نطلع الترس المقابل بتاع الديسك. طلعنا الصامولة التانية اهي بتاع الحدافة، نطلع الوردة بتاعتها زي ما حضرتك شايف، هي بتبقى عاملة زي نص دايرة كده. وادي الترس اللي بيركب عليه ديسك بتاع الدبرياج، وهنا ده الخابور بتاعه. طلعه اهو، موضوع سهل وزي ما حضرتك شايف. هنا هنطلع الديسك كامل بالوردة بتاعته برضو اهو زي ما حضرتك شايف اهو. نطلع الفولة الكبيرة الصاج ونطلع الوردة بتاعته. هنا هنفك الديسك بتاع الدبرياج، الاربع مسامير بتوعه، هو عبارة عن 4 مسامير بالنجمة بتاعتهم. تحت المسامير والنجمة دي فيه 4 سدس. فك بيبقى 10. ال4 سدس اهما. هنا بنطلع قارونة الدبرياج، دي قارونة الدبرياج بتختلف عن القارونة التانية. دول ورقتين الدبرياج الصاج اللي هما الصغيرين، وردة مظبوطة عادية، والوردة التانية عاملة زي نص دايرة، وده ورق الدبرياج بتاعه. بيختلف شوية عن التوك توك البجاج. دي الورق دي بتبقى كبيرة شوية. الورق الحديد برضو هي برضو خشنة وناعمة، لما بتيجي بتقفلها يا كله ناعم لفوق يا كله خشن لفوق زي ما حضرتك شايف اهو. ونطلع ورق الدبرياش الحديد وورق الدبرياش الفبر. هنا طلعنا الفلانشة بتاع الديسك، وهنا الوردة الكبيرة دي بتاع الديسك. ده حلة الديسك وكده طلعناهم زي ما قلت لحضرتك. برضو اهو ورق الدبرياش الحديد بيوريك الناعمة والخشنة. هنا بنفك مسمار الصاجة بتاعة الغيارات، الترس بتاع الوردة بتاعتها اهي. هنا هنطلع البنزين دي بتاعة الغيارات والمنافلة، هي الصاجة دي الكبيرة دي. نطلع السوستة بتاعتها، وهنا هيوريك ازاي بتركب الشفة بتاعة الصامولة اهي زي ما حضرتك شايف. وهنا دي ليها وردة بالسوستة بتاعتها بتركب عكس عشان خاطر ما تخبطش في اي حاجة. دي تخلي بالك منها عشان دي بتبقى مهمة. هنا هنفك النجمة دي بتاعة الغيارات، عاملة زي بتاعة البوكسر بالظبط اهي، عاملة بسوستة والورد بتاعتها اهي. دي بتركب برضو مظبوط. هنا هنطلع البنز بتاع النجمة بتاع الترس بتاع النجمة بتاع الغيارات، وهنطلع الترس العاج بتاعه اهو كده. طلعنا النجمة اهي. الترس ده بيبقى ليه بنز صغير كده بنطلعه اهو، وادي العمود بتاعه. وانت بتركب هتخلي بالك مكانها اهو تركب ازاي، ومعلم لك هنا اهو فيها. هنا هنطلع الشداد بتاع الكتينة الفبر من فوق، الشداد التاني بيبقى راكب تحت. هنا المكان بتاعه اهو بيوريهولك، بيبقى فيه فراغ صغير كده بتركب عليه الشداد. هنا الكتينة اهي هيطلعها. الكتينة دي بتبقى عريضة شوية، اللي دي بتاع عمود الكامة والشواكيش. تنقل حركة الحدافة لعمود الكامة والشواكيش كله مع بعضه. هنا هنطلع الشميزة ونحط لها برضو حاجة زي الزرجينة الخشب
عشان خاطر البستم ما يقعش وما يسقطش فيها او ما يخبطش في اي حاجة. وهنا هنحط الفوطة عشان خاطر نطلع التيلة بتاع البنز بتاع البستم. زي ما حضرتك شايف هنوريها لك اهي التيلة اهي. احنا بندق عليه البنز نفسه بالبيبة 8 ولا بنفك صغير كده عشان نطلع البستم كله من مكانه. كده طلعناه اهو. وبوريك برضو التيلة مكانها كان ازاي زي ما حضرتك شايف كده. التيلة اهي. هنا نطلع الشنابر واحد واحد، عبارة عن شمبرين الزيت، 3 شنابر الزيت اللي هم منهم الشنابر الرفيعة، الشمبرين الرفيعين، والشمبر التاني اللي هو السوستة، وشمبرين الكابس بتاع المكنة. شمبرين الكابس دول اللي هم الكبار بيركبوا فوق. بيوريك ازاي بنركبهم. طبعا الشنابر دي ليها طريقة في التركيب عشان لو ركبت المكان بتاعها ناحية بنز البستم، لو ركبتها ناحية بنز البستم المكنة هتدخن وهيبقى فيها مشكلة. ده الشمبر السوست اهو زي ما قلت لحضرتك. هنا اهو بيركب الشنابر بتاع الكابس بتاع البستم. هي بتبقى صعبة شوية. هنا بيوريك العلامات اهو ازاي بيركب. كده ركب اهو. نطلع الجوان الفبر اللي هو الكرتون، نطلع الفول بتاعة الزيت. هنا بنقوم بتنظيف مكان الجوان كرتون. وهنا هنفك المروحة بتاعة الموتور، مروحة التبريد بتاع الموتور، ليها 3 مسامير بورد. المروحة اهي كده. نحط الزرجينة بتاعتنا اهي وهنفك ترس الفلان بطريقة سهلة وبسيطة، مش محتاج لأي حاجة. الصامولة دي برضو 19. هنا هنحط الزرجينة بتاعتنا عشان نطلع الفلان، 3 مسامير اهما. دي الزرجينة تانية اهي. هنربط المسمار، اتحل معانا اهو الفلام عادي مفيش اي مشكلة. الفلام ده مختلف عن البجاج العادي. هنا نفك نطلع خابور الحدافة، وهنفك هنا ملف الشحن بتاع المكنة. بيوريك السلك ده رايح لفحمة الملف. نفك القاعدة بتاع الفحماية. القاعدة بتاعتها هي حديد على مسمارين اهو كده. فكينا القاعدة بتاع الفحماية. هنفك الملف الشحن برضو 3 مسامير بنفك صليبة كده. فكينا 3 مسامير. طلع الحامل بتاعها بتاع الملف زي ما حضرتك شايف. ده مكان الفحماية بيركب ازاي. هنا طلعنا الملف اهو، بنبص عليه لو في مشكلة هنغيره، بس ان شاء الله مفيش مشكلة هيركب تاني. هنا بنفك دي حساس الغيارات، مسمارين 10. ده حساس الغيارات اهو. نفكه نطلعه. البنز بتاعه بيبقى جواه سوستة هنطلعها اهي، خلي بالك منها. هنا هنفك الوش اللي فوق خالص بتاع البنوز بتاعة التكهات بالشواكيش بتاعتها. دي بيبقى عبارة عن طبتين جواهم البنوز بتاعة التكهات زي ما حضرتك شايف. الشواكيش تحت اهي. نحط مسمار 10 هنطلع بيه البنز الصغير والبنز الكبير بتاعه. هنا طلعنا البنز اهو بتاع الشاكوش اهو زي ما حضرتك شايف الشاكوش اهو. هنطلع البنز التاني. ودي البنوز دي ليها زومبة صغيرة كده عشان تعرف تركبها ازاي، او بتركب سهلة. هنا هنفك الشداد الفبر بتاع الكتينة
تاني. هو ده بيركب لتحت، بنفك المسمار بتاعه اهو في الجنب بتاع الصباب، الخزنة بتاعة الصباب زي ما حضرتك شايف اهو. طلع سهل جدا، مفيش مشكلة.